لو فاتحة هذا مركز التجميل لغسيل الاموال كان ما حد ما وصلني. حلو. فاني ابقى على الحق. مراكز التجميل يصير بها غسيل اموال؟ اسهل طريقه لغسيل الاموال مراكز شلون التجميل. بالله اذا بالله كانت نفتهم شلون؟ مساحة لا تقل عن $1000. ما تمام. مساحة ال center المركز التجميل لا تقل عن $1000. زين. عن 1000 متر. 1000 متر. العفو. اي مساحة ال center لا تقل عن 1000 متر. بعدها افتح اقسام، كل قسم حتى لو متر ونص عادي، محجر طبيعي عندهم الموضوع. نزل اجهزة كما تشتهي النفس وتطيب من الاجهزة الطبية. اتفق ويا كذا جهة ويفوتوا لك الامور وغسيل اموال ويتم الموضوع، وبالعافيه بالعافية عليهم، وخليهم هم يشبعون وخلينا احنا المجهودين. هي هاي، ويجيبون وحده نجمه ويلزموها المركز على اساس انه هي هاي مالتها، وهم خلف الكواليس وهم بعيدين، وهي على قولتك تبيع شرفيات براسنا. لا، لازم واحدة تكون ساعة رملية وتضاريس جميلة وهاي السوالف أهم شيء. ها، وتطلع شنو؟ تطلع هي كانت ما تسوى درهم، تطلع بنات أريد أنصحكم للبشرة ايش تستخدمون، وهي كانت تستخدم هذا ال powder أبو التاج أبو الألف، الله وكيلك. والله اسراء انت مشكلة والله العظيم. اذا انت ما تجيبين اسماء وكسرتيهم، لا لو تجيبين اسماء كان شلون؟ ما صح الا صحيح. تدري شو وقت اجيب اسماء؟ من اروح للامارات يم برج خليفة هناك استقر ان شاء الله انزل لك اسماء. هاي قصف لو صدق راح يصير. والله ان شاء الله، ليش لا؟ اذا رحنا هناك الامارات تستقرين؟ والله اي ان شاء الله.